بعد التعب مضمون تشعر براحة. أهم شيء كافح وكافح وكافح. بعد التعب مضمون تشعر براحة. أهم شي كافح وكافح وكافح، دي ما يحقق في حياته نجاحه، لا يقطع السكة على شخص ناجح. كل الذي جهل علوم الملاحة احذر من الأمواج لا من تسابح، البحر ما يرحم غشيم السباحة، والوقت مثل السيل شل المناسح. من يوم ضاقت في قلوب المساحة ضاع الوفاء والقبيلة والتسامح، ديما العاصف وشدت رياحه، لابد ما يصلى من النار لافح. المدح في بعض المواقف وقاحة، والنصح في بعض المواقف فضايح، الجد بايترك لغيره مساحة، في كل حاجة منهج الجد واضح. إذا تكلم ما يحب البجاحة، ولا يخاطب شخص بأسلوب جارح، ولا الكرامة في حدود مباحة، كلا ولا في عرض غير مسافة. العقل في كل المواقف سلاحه، قبل البنادق والجعاب والصفايح، يصبر ويتحمل ويخفض جناحه، داعس برجله فوق خشم المصالح، يشفي جروح الناس ناس جراحه، تنزف ولو تشتي جروحه مجارح. هذا حلوم الجد في كل ساحة، نرفع لها البيضة على كل صافح. العز طابعه والكرامة وشاحة، ونشهد انه من كسب جد رابح، اما قليل العقل من راس طاحة، اذا شبع يا صاحبي من تشابح. واذا نصحته وانت تشتهي صلاحه، مهما نصحته ما تفيد النصايح. المختصر هذا ومثله صباحه، وانت احذر الانذار الجاي وسارح. طبع المراوغ ما يحب صراحه، ولا الغبي تلقاه انسان طامح، ذي ما يدور للعسل من جباحه، لازم يذوق المر علقم ومالح. بعد التعب مضمون تشعر براحة، أهم شي كافح وكافح وكافح، ذي